السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم ان شاء الله جبتلكم فيديو جديد، فيديو راح يعجبكم بالبزاف. كيما كنتوا تشوفوا اليوم نهار تاع التزرزيق نتاع التسياق والماء والرغاوي. كيما على بالكم اليوم ام لينا جاتكم بالحب بالطاقة بالايجابية، هكذا جيت نحفزكم باش كامل تنوضوا لدياركم. كيما على بالكم دوك وليداتنا راهم مع الاختبارات، ان شاء الله ربي يوفق وليداتنا راهم في الاختبار تاع في الاختبارات عفوا، ان شاء الله ربي ينجحهم في المسيرة تاعهم ويوصلوا المبتغى تاعهم. وكاين بزاف دوكا وليداتهم كاين اللي خاصو اختبارات وراهم في العطلة، بداو تيجي العطلة. كيما على بالكم انا دوكا ما بديتش وحدي النشاط، بديتو مع وليداتي. Bon اللي عندها وليداتها الصغار malgré وليداتكم حفزوهم، خلوهم يخدموا معاكم الشغل. كيما يقول لك المعاونه تغلب السبع، هكذا تتعاوني مع وليداتك. كيما كنتوا تشوفوا انا دوكا بديت بهذا التزرزيق والرغاوي. على بالكم نحب هذه الطاقة والايجابية، نحب كي يكون هكذا نهار الشباب، نهار فيه الشمس فيه الطاقة والايجابية، نحب نحفز، نحب نوض لداري هكذا. كيما كنتوا تشوفوا يعجبني هذه الاجواء، راح يطلعوا لك في المعنويات في الايجابية تاعكم. كيما كنتوا تشوفوا الله يبارك ما شاء الله عجبني ذا النهار، شفت فيه الشميسه. كيما على بالكم حنا عودنا من بكري كي يكون نهار فيه تاع الشمس و même كي يدخل عليك الصيف نحبوا نوضوا هكذا، نغسلوا الزرابه، نغسلوا هكذا كيما كنتوا تشوفوا، نغسلوا راحت لي الهضرة نغسلوا هكذا كيما قلت لكم، كيما قلت لكم نحبوا نغسلوا الزور تاعنا هكذا، نطفوا الدار تاعنا. Bon ام لينا جاتكم بالطاقة والحيوية والايجابية، راح نحفزكم اكيد. على بالي كون تشوفوا هذا الفيديو تاعي تروحوا direct تنوضوا لدياركم، تنوضوا اللي عندها الزرابه تنوض تغسلهم. كيما كنتوا تشوفوا حبيت انا بديت بالزرابه وجبتكم واحد التدبيره رائعة كيفاش تغسلي الزرابه تاعك وتكمليهم ثم باش ما تخرجك خلعه. خاطر كاين بزاف اللي تلقاه تقول لك ايه عندي زرابه وعندي كيفاش نبدا كيفاش نخلصها، ما تخرجكش خلعه. ام لينا راح تعطيك الطاقة والايجابية والحيوية باش تنوضي لدارك، وراح نعطيك واحد التدبيره كيفاش تغسلي الزرابه تاعكم. بسم الله. كيما كنتوا تشوفوا انا راني كيما نقولوا بديتها بكلش، حكمت شمخت في جهة côté، شمخت هكذا كيما كنتوا تشوفوا. Bon البنات كيما قلت لكم شمخت côté، شمخت هكذا، شمخت الزور تاوعي في باسينه، كل وحده واش عطيتها من بنياتي، عطيت لوليداتي يخدموا الشغل، حبيت نحفزهم ما حبيتش نتعبهم. كيما كنتوا تشوفوا ماهوش تعب، هكذا يعاونوكم ولادكم في العطلة. قلت لكم وحده عطيت لها تغسل الزور هكذا في باسينه، شمخوا الزور تاعكم في باسينه، وانا من جهة كيما كنتوا تشوفوا راني نغسل في الزرابه. Bon هاد التدبيره اللي راكم تشوفوا فيها، حكمت الزرابه تاوعي كامل شمختهم كيما كنتوا تشوفوا في البالكو تاعي، فرشتهم كامل فوق بعضهم. البنات ما ديريش بالزربيه، ما ديريش غير تغسلي بزربيه بوحده ومن بعد تكمليها تروحي زربيه واحدة اخرى، اكيد راح تبذري شوية، تبذري وما تغسلكش. هاد التدبيره راح تعجبك. احكمي زرابه كامل اللي عندك، حطيهم كامل فوق بعضهم وشمخيهم كامل باش يتشمخوا مليح، وراح يجوك ساهلين من ثم تخلصيهم. كيما كنتوا تشوفوا انا شمختهم مليح، ومن بعد حكمت درت كيما كنتوا تشوفوا درت الايزيس. انا باش نحب نغسل الزرابه تاوعي نغسل بهذاك البيدون تاع القش، يعجبني بالبزاف، راح يعطي لهم هذيك الريحة تهبل في الزرابه تاعك، تجي ريحه تهبل، au même temps راح يتغسلوا يجوا يولوا يشعلوا كيما كنتوا تشوفوا. حطيتهم كامل في بعضهم، حطيت الزربيه تاع الصالو، حطيت الزربيه تاع شامبرتي مع les cendriers تاعها، وحطيت الزربيه تاع وليداتي تاع شمبرتهم شمختهم هنا. Bon البنات كيما كنتوا تشوفوا انا شمخت الزرابه تاوعي ودرت هذيك الرغوه وحكمت بال balai، حكموا بال balai او المصلحة كل واحد شي يعيط لها، حكيهم مليح بال balai bien كيما كنتوا تشوفوا، يترغون مليح الزرابه تاعك. ومن بعد حكمي بالشيته، بالشيته راح تعاونك بزاف هذيك الشيته. مثال هكذاك شما بلايص هكذا ما تحكيتيهمش يتحكوا، احكمي من جهتين، اغسليهم من جهتين، جهة هكذا تاع les cendriers من زوج جهتين كيما كنتوا تشوفوا. وتصدقوني البنات والله غير ثم خلص شغلي. كيما نقولوا قلت لكم كل وحده واش عطيت لها الشغل. وحده بنتي عطيت لها قلت لها شمخي الزوار في باسينه ودرسيهم كيما على بالكم هكذا ندرسوا الزوار، وكل وحده واش دارت. المهم كما قلت لكم اقسموا الشغل مع وليداتكم، المعاونه تغلب السبع. قلت لكم وحده قلت لها حكمي درزي الزور هكذا، قلت لها ديري روحك شغله كي تلعبي. ووحده قلت لها ثاني روحي ديري المحاجب، بنتي روحها ثاني دارت المحاجب، جاو الله الله جاو ما شاء الله. وانا كما كنت تشوفوا انا راني مع الزرابه هكذا نتعاونوا. قلت لكم كما قلت راني نغسل في الزرابه تاعي، عطيت لكم هذه astuce راح تعاونكم بالبزاف. حطي كامل زرابل هكذا في بعضهم وغسيهم دقيقة رمشه العين، تلقي روحك كملتي كامل دوك الزرابه والشغل تاعك كامل كملتيه. صدقوني البنات والله غير ثم كملت الشغل ما حسيتوش كامل. Bon، كيما قلت لكم، و même اللي عندها la baignoire، مثال ما عندكش bassine، ثاني تقدري تحكمي الزراب، تحكمي الزوار تاوعك، تحطيهم في la baignoire تاوعك، يتشمخوا كامل، شمخيهم مليح وخلي وليداتك يلعبوا يدرسوا في هذوك الزوار. كنا هكذا بكري، كنا حنا نغسلوا الزوار تاعنا، كنا ندرزوهم ونغسلوهم ولا غيخرجوا يشعلوا. كما قلت لكم، كما كنتوا تشوفوا، ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو عجبكم ودالكم هذيك الطاقة الحيويه، حفزكم ونضتوا للشغل تاعكم. قلت لكم كانت واحد الجو واحد ما شاء الله، كانت واحد الشميسه، النهار يهبل. انا قلت لكم نهار تقول تاع البحر. وهنا كما كنتوا تشوفوا، بعد ما كملت كامل هذيك، كملنا الشغل، كل وحده واش دارت، كملنا الشغل تاعنا. وهنا كما كنتوا تشوفوا راح نوري لكم، هنا كنت نسيق في البالكو تاعي بعد ما كملت كامل. شوفوا الله يبارك البالكو تاعي ما شاء الله. ثاني شوفوا الله يبارك، هنا بعد ما كملت كامل وحكمت هذوك الزرابه تاوعي، بعد ما شللتهم مليح، بيد ما كان هذاك الماء. في ذاك النهار جاني نهار تاع الماء، كما يقول لك جا الماء نوض تعمر. انا جاني نهار جا الماء ما نوضش نعمر، نوض نغسل القش، نوض نغسل الزرابه كما كنت تشوفوا. وانا كما كنت تشوفوا، انا هنا البالكو تاعي، حبيت نعطيكم astuce. هنا اللي عندها البالكو، انا هنا ساكنة انا في الباطيمات، الله يبارك ما شاء الله، عندي هذا المراح à terrasse. شوفوا انا كيفاش استغليتها، درت هادو les plantes عجبوني بزاف، حطيت هادو les plantes. كما كنتوا تشوفوا، يعني مازال جديد هذا تاعي البالكو تاعي. ان شاء الله في الفيديوهات الجاية راح نوري لكم كيفاش نبنترو وكيفاش راح نرجعوا jardin، ما نرجعوش بالكون. كما كنتوا تشوفوا هنا البنات، حبيت نوري لكم هذا ال rouleau نتاع الحشيش اللي غطيت به البالكو تاعي. هذا ال rouleau البنات يتباع بالمتر، درت نص برك، مازالي نص ما كملتوش في البالكو. هنا كما كنتوا تشوفوا البنات، هذو les plantes تاوعي، هذه شجرة القارص تاعي. شوفوا الله يبارك يا اخي، كنت سبقت وعطيت لكم astuce كيفاش تدبيره رائعة عبقريه، كيفاش النبات نتاعك يزدهر ويعطيك ثمار ما شاء الله. شوفوها في الفيديو تاعي، تلقاو هذيك التدبيره رائعة بالخل. شوفوا هنا بعد ما خرجوا لي دوك الحبات تاع القارص ما شاء الله. هنا كما قلت لكم البنات، هذا ال rouleau اللي قلت لكم شريته عجبني بزاف البنات. هنا تقدري تستغلي هذا ال rouleau وتغطي به كامل الباكو تاعك ما شاء الله. شوفوا جايك شغل حشيش، الله يبارك ما شاء الله، تقول حشيش. راح يزيد النص في الباكو تاعك، الباكو تاعك حترجعيه jardin. قلت لكم انا شريت هكذا شويه، غطيت عفوا شوية الباكو تاعي، مازال شوية يخصني، قلت نزيد باش نزيد نغطيه كامل. هنا كما قلت لكم راني نسقي هنا في les plantes تاوعي، مازلت نزيد ثاني partager معكم les plantes. ان شاء الله نزيد نعمر كامل هذا البالكون، نعمرو ب les plantes ونزيد نبنترو ونكمل هذاك الباقي تاع الباكو تاعي اللي ما كملتوش بهذا الحشيش. اكتبوا لي في les commentaires اذا عجبكم هذا الحشيش اللي قلت لكم، حشيش اصطناعي، يجي ما شاء الله يزيد النص. شوفوا الله يبارك. وراني هنا كما كنتوا تشوفوا من داك ساعة ساعة نحب هكذا نرشو بالماء، راح نحيلو هذاك الغبار كامل. شوفوا ذاك اللون ما شاء الله. وهنا راني نسيق في الباكو تاعي. ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم وعطيت لكم هذيك، حفزتكم في هذا la vidéo ونال رضاكم. ما تنسونيش برك بهذاك ال j'aime اللي حيزيد يشجعني ونزيد ن partager معكم ونحط لكم غير الوصفات وغير جديد مع ام لينا. ام لينا ان شاء الله نجيب لكم غير جديد. كما على بالكم ام لينا ديما تحب تعطيكم فيديوهات متنوعه. انا قناتي متنوعة باكملها، ماهيش يعني كما نقولوا تتملوا منها. فيها وصفات، فيها طبخ، فيها افكار، فيها تجربات، فيها كلش. المهم البنات، هذا الفيديو ان شاء الله عجبكم ونال رضاكم وكنت خفيفة وظريفة على قلوبكم. أنا نخليكم على خير وانتظروني في الفيديوهات الجاية، راح نزيد نجيب لكم فيديوهات بقوة. إذا كنت جديدة في القناة نتاعي نقول لك مرحبا بك، وما تنسيش افعلي جرس باش يوصل لك كل ما هو جديد من فيديوهاتي. إذا كنت متابعتي الوفية عفوا، نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. وصلنا la fin تاع la vidéo. كما كنتوا تشوفوا، بعد ما كملنا كامل داك الشغل انا وليداتي، المعونة تغلب السبع، زدنا سيقنا ديك الدار كامل وطيبنا دوك المحاجب الله الله وكليناهم هنا في البالكو، وما نحكي لكمش تحدف لي الفيديو، الله غالب. خليكم على خير.